تليفون اعتقد على الهواء. الو. السلام عليكم يا استاذ ايهاب، ازي حضرتك؟ الو. السلام عليكم يا كابتن ايهاب، مع حضرتك بس. الو. السلام عليكم. انا مش السلام سامع. عليكم يا كابتن. لا انا سامع. ايوه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. نشرف حضرتك. مع حضرتك بدر احمد يا فندم. اهلا يا استاذ بدر. مرحب بيه الضيف العربي، مرحب بيه بلد يا مصر الجاي، منور شاشه قناه النيل. وكان حابب بس ليا حاجه حابب اعرضها لحضرتك، شغل وبعض الرسائل قطاع من عندنا متعدي الاعاقه في مصر عايزين يبلغوها على شاشه التلفزيون ومن خلال برنامجك. بعض الرسائل دي تتخصص بان ذوي الهمم في مصر، رئيس الجمهوريه طبعا وفرق في زملاء اتكلموا في هذا الموضوع. رئيس الجمهوريه اعطى للمتحدي الاعاقه في جمهوريه مصر العربيه، ادالهم قانون وعمل لهم قانون وشرع لهم قانون يحفظ بعض الحقوق اللي ما كناش صراحه ما شفناش الا في عهد الرئيس. فمن بعض هذه القوانين ما أثير القرار اللي اتخذه السيد رئيس الوزراء. السيد رئيس الوزراء مش عارف هو واخد في الاعتبار ان احنا 15 مليون معاق في مصر. ال 15 مليون معاق دول لو له اب، لو كل معاق له اب وام يعني 45 مليون. لو المعاق ده متزوج وله ابناء دخلنا في قاعده عريضه من الشعب المصري. ليه السيد رئيس الوزراء متجاهل نداءاتهم استغاثاتهم؟ رئيس الوزراء لما احد المحلات الشهيره كانت شغاله في مصر وشغاله زي الفل، وبعد كده رئيس الوزراء اصدر قرار باغلاق هذه المحلات واستثمارات هذا الرجل الاعمال. الراجل عمل استغاثه رئيس الجمهوريه، ثاني يوم رئيس الوزراء استجاب لطلبات الراجل تاني وفتح له محلاته واشتغل. ليه احنا من السنه اللي فاتت من شهر 5 24 رئيس الوزراء متجاهل كل استغاثات المعاقين؟ ليه رئيس الوزراء مش عايز يحقق لنا امالينا؟ ليه رئيس الوزراء مش عارف هل هو تعنت لينا؟ يا عمي اذا كان في من متحدي الاعاقه ناس، كل قاعده لها شواذ. لو في 1000 واحد اخطا عقل النظام ده لما بيخطا اكيد في حد يغرر بيه وناس بعقل بيه ممكن يضحك عليهم. طيب هل حضرتك زي ما عاقبتنا احنا كمعاقين سياده رئيس الوزراء عاقب المسؤولين في الاحياء والمحافظات اللي ادت ترخيص للمحلات دي واشتغلت؟ هل هو عاقبهم زي ما احنا تعاقبنا؟ هل هو جاء عليهم؟ هل سمعنا في الاعلام ان هو عاقب رئيس حي انه يطلع ازاي سمح للراجل ده يطلع رخصه؟ هل سمح زي بتوع الكهرباء ازاي ركبت كهرباء للراجل ده؟ هل سمح اداله التراخيص؟ زي ما هو احنا تعاقبنا، زي ما يبقى فيه من الشفافيه يقول والله اللي استغلوا المعاقين فئه من كذا وكذا وكذا، او حضرته يرجع تاني حقوقنا اللي انضرت. يعني لو هو من الشجاعه يقول والله احنا هنرجع لكم تاني. طب احنا نعمل ايه تاني عشان رئيس الوزراء يعمل استغاثات؟ رئيس مجلس النواب راح له طلبات احاطه من ذوي الاحتياجات الخاصه لدراسه القرار اللي اصدره رئيس الوزراء. ما فيش حد تابع لنا، كله اذانهم اصم ما بيسمعوناش. مش عارف هل هو مسيرته زي ما بص رجل الاعمال؟ هل هو ما بصش في المناطق الحره بتاعتها في مصر اللي بتتقفل؟ هل هو ما بصش ان عندنا عربيات بتاع زملاء معاقين مرميه في الجمارك من شهر 5 2024؟ هذه العربيات تاكلت في الشمس وعامل التعريه اللي فيها. احنا الناس اللي معاقين في مصر بسطاء جدا، احنا ما بنجيبش عربيات صارمه ولا احنا بنجيب عربيات مستعمله لعشرات السنين بمبالغ قليله. سيادته عايز يجيب عربيه اللي هو عايز يجيبها لنا، هجيب عربيه من 3 سنين. سيادته عايزني ادبر فلوس ودولارات ويورو عشان استورد من بره. هو سيادته عارف ان هو الدوله هتدبر لنا تسجيل العمله معروفه للاستيراد، انما هل هو اصدر في القرار او ادى تعليمات للمحافظ البنك المركزي يا محافظ البنك المركزي لو حد من متحدي الاعاقه طلب استيراد سياره وهيحول قيمتها بره سيادته هيوافق على تسجيل العمله؟ لا طبعا. طب اجيب منين الكلام ده؟ هل هو ما حدش بيتفرج عليه؟ يسال. تاني حاجه انا طولت عليك بس اقول لحضرتك حاجه ثانيه. الرساله الثانيه اللي انا ببعتها، ببعت رساله للسيده وزيره التضامن الاجتماعي. سيادتك هو في القانون بتاعنا وسيادتك تعلمي القرار كان في القانون ان بطاقات الخدمات المتكامله 7 سنين،
اوتوماتيك. انا خلاص، ما هو الاعاقه مثبوته، اللي عنده بتر عنده بتر واللي عنده شلل عنده شلل. معنى ذلك ان اعاقته ثابته. بعد 7 سنين زي ما بعمل في بطاقه الرقم القومي، بقدم استماره باخد بطاقه الرقم القومي. بعد 7 سنين تدي حضرتك طلب، انا اطلع البطاقه وادفع الرسوم. ما بطلبش ان انا اتعتب الرسوم. احنا النهارده بنقعد عشان اطلع بطاقه خدمات عشان اخدها 3 سنين، بقعد سنه اجري عليها. سيادتها لازم تاخد الكلام ده، ياخدوا الكلام ده ياخدوه في اعتبارهم، في هامش فكرهم. لازم احنا ما نبقاش كده مهمشين في كل حاجه. ثاني حاجه، الرساله اللي ببعتها لمعالي المستشار رئيس مجلس النواب، معاليك عندك حضرتك زي ما تم افادتنا من اعضاء مجلس النواب من ذوي الهمم، ابلغونا ان عند حضرتك طلبات خاصه بمشاكل ذوي الهمم. رجاء بس صوتنا يوصل للمسؤولين. واسف ان انا اخذت من وقتك ووقت ضيفك الكريم اللي برحب فيه مره ثانيه في بلد الثانيه مصر. لا استاذ بدر، اكيد يعني احنا البرنامج ده هو نبض كل ذوي الاعاقه، اي حد عنده مشكله اذا كانت رياضيه او اذا كان خدمات، واكيد مطالب حضرتك مشروعه، وفي مشاكل اذا كان في مشكله معينه اكيد يعني احنا بنتكلم ككلام عام. فطبعا بالنسبه اكيد موضوع بطاقه الخدمات المتكامله زي ما حضرتك قلت فعلا لازم يبقى فيه، دي حاجه تهم المعوقين كلها. يعني انا مش معقول انا اكون واحد عندي بتر وتقول لي بعد 3 سنين تعالى اعيد الكشف، ما هو الرجل اصلا هي مقطوعه فمش هتطلع تاني. فالمفروض الحاجات دي بتبقى مدى الحياه. يعني على العموم وموضوع برضو حكايه ان انا كذو منصب خدت سياره معاق واستغلتها، فمش كل المعاقين بيقدروا بيعملوا كده يعني. فاحنا فعلا ان في ناس محترمه جدا من ذوي الاعاقه ولا قدروا يبيعوا ورقهم ولا حد يستغلهم، وفي مجموعه تم استغلالها. فما نعممش على الكل، اللي غلط يتحاسب هو واللي ساعدوا على كده. لكن فعلا في ناس يعني السيئة تخص والحسنة تعم. فيعني أكيد كلام حضرتك يعني وصل، وإن شاء الله أكيد في قاعدة كبيرة كده وسيادة رئيس الوزراء أكيد هتوصل له هذه المعلومات، وأكيد هو هدفه دعم زيادة رياضة ذوي الإعاقة أو المعاقين عموما في مصر أو مصر كلها. فأكيد إذا كان في بعض السلبيات أو في بعض الأمور يعني هتوصل له، وأيضا هناك أعضاء من النواب أكيد هيوصلوا له الفكرة. وأنا بشكرك يا أستاذ بدر على هذه المداخلة. ألف شكر. ألف شكر.